كوكو الفاميلا، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ شنو كتعاودوا؟ كي دايرين مع هذا الحجر الصحي هذا؟ واش لاباس عليكم؟ واش قايمين بالواجب ديالكم هو انه تجلسوا في داركم، ولا كنتو بغيتو تخرجوا غير للضروره القصوى وديروا لكم ماما بطبيعه الحال؟ كنتمنى من الله يخرج هذا الوباء بخير وعلى خير، وما يتصاب ان شاء الله حتى شي واحد من الناس اللي عزاز علينا والناس اللي ما كنعرفوش، واي واحد في يعني العالم كامل. الهضره تخربقات ليا. المهم اش غادي نقول لكم دابا؟ جيت عاوتاني رجعت للقناه على اساس هاد الجلاس في الدار صراحه خدمت بزاف، يعني ما كاين ما يدار، اللهم نعاود نرجع للقناه نفتحها ومن يعني نفوج عليكم وتفوجوا عليا شويه. المهم اللي مابوني معايا ما ينساش يدير ليا جيم وشي كومونتير اللي هو زوين بحالو، واللي اول مره يشوف هاد القناه واول مره يشوف هاد الكماره هادي يدير ابوني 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 ابوني. المهم اليوم جيت باش نغني لكم واحد الاغنيه ديال شيرين عبد الوهاب، اغنيه اللي كتعجبني بزاف، اغنيه اللي حساسه بزاف، وكنظن انها عندها واحد الملمس في الحياه ديالي اللي هي كدايه قلبي. غادي نغنيها لكم اليوم، غادي تسمعوها بالصوت ديالي، ونتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. كده كده يا قلبي، يا حتة مني، يا كل حاجة حلوة فيا، كده كده هتمشي وتسيبني وحدي في الحياة والدنيا دي، يعني خلاص انا مش هشوفك تاني، مش هلمسك، مش هحكي ليك عن حاجة تعباني، يعني خلاص انا مش هشوفك تاني، مش هلمسك، مش هحكي لك عن حاجة تعباني. كنت روحي لما كان جواه روح، عمري ما تخيلت انك يوم تروح، مش فاضل لي مني غير حبة جروح. مع السلامة حبيبي وفي امان، عمري ما هقول يوم عليك ماضي وكان، عمري ما انساك مهما طال بيا الزمان. شكرا.